نبداو في المقادير. عندنا نص كاس ديال الزيت، كاس ديال ال glacé، الكاس الثاني ديال ال glacé، يعني جوج كيسان عبرتهم بالكاس ديال العنبه. عندنا هنا جوج ديال البيضات. هنا عندنا الزبدة فاميليا، donc la boîte فيها 200 غرام، ها هي 200 غرام في la boîte، وحنا غنحتاجو 250. لهذا انا جبت معايا هنايا الميزان باش غادي نعبرو 250 غرام. عندي هنا 100 غرام ديال الكوك، وعندي هنا الناطا اللي كتعطينا le goût ديال البسكوي. بسم الله، وكنبداو بالعبار ديال الزبدة. كما كتلاحظوا معايا هنايا خديت الزبدة مارغرين فاميليا 200 غرام، زدت عليها من حك واحد اخر ديال فاميليا باش نكمل 250 غرام. هنا كما كتشوفوا عندي 200، pardon، 260، حيت الطاسه déjà الوزن ديالها، donc كنحيدوه وكنخليو الوزن ديال الزبده، donc كتعطينا 250. وكنبداو بالزبده هي الاولى. غادي نحطو الزبدة هنا ان شاء الله، غادي نزيدو عليها السكر glacé ونزيدو معاه الزيت ونخدموهم مزيان. après غنزيدو البيض وغادي نزيدو الناطا، نزيدو الكوك ديالنا. من هاد الحلوة هادي ما فيهاش الخميره، du coup فاش كنخدموها وكنصوبوها ما كتنفخ ما والو، يعني الحجم اللي كنديرو فيه الكاطو ديالنا كيبقى فيه الكاطو ديالنا، وهذا هو l'avantage. donc غنخليكم معايا ونشوفوا جميع طريقه التحضير. ما تكونش في الكوزينة، ما تكونش في الثلاجة، pardon، نجبدوها على قبل من الثلاجة باش كتطلق راسها ونقدروا نخدموا بها دغيا دغيا وبكل سهولة، ما تعذبناش في الخدمة. وحنا ما كنديروش السكر parce que السكر الا درناه كتجينا الصابلي شي شويش قاصح، du coup كنفضلوا نديرو سكر glacé فاش كنديرو ديك البسكويت كيجي كيذوب في الفم. ولكن اللي بغى البسكويت يجيه مقرمش شي شوية ولا قاصح شي شوية يمكن له يعوض السكر glacé بالسكر. نخدموها مزيان. هنا كيف كيبان لكم زدت جوج بيضات، غنخدم البيض مع الزبدة. مزيان. نحاولو نديروهم بجوج. ابخي غادي نزيدو الزيت، كنزيدو الزيت ديالنا نص كاس وكنخلطوهم بجوج، كنزيدو نجمعو ولا ندمجو العناصر هنايا. نخلطوهم مزيان باش نزيدو عليهم الناطه. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنا، انا ضفت الناطه، هي هذه اللي معنا هنا. ها هي هاد الناطه، درت شي معلقه صغيرة ديال الناطه، وهاد الناطه هي اللي كتعطينا، كتبدلنا وكتنسم لنا البسكوي ديالنا باش كتجي فيه نكهة زوينه. كنكملو التخلاط، كنديرو جميع العناصر هكا مزيان. ودابا غادي نزيدو عليهم الكوك، وهاد الكوك والناطه كيبقاو اختياريين. اللي ما عندوش الناطه وبغى يدير، اللي بغى يدير la vanille يمكن له ينسمها ب la vanille، اللي ما بغاش يدير la vanille يمكن له ينسمها ب le zeste ديال le citron، ولا يدير الناطه. Donc هادشي كيبقى اختياري، و même الكوك كيعطي نسمه زوينه، يمكن لك تعوضيه بالكاوكاو. انا درت 100 غرام ديال الكوك، الا ما عندكش الكوك يمكن لك ديري 100 غرام ديال الكاوكاو كينسم، او 100 غرام ديال اللوز. واللي ما بغاش يدير حتى شي حاجة ويخليه غير هكايا يمكن له عاوتاني. Donc غنزيد الكوك هنا. كيف ما كتلاحظوا معايا، هاني ضفت الكوك هنا، غندمجو مع الزبدة وال glacé والبيض والناطه. دابا غيبقى لنا مكون اخر نضيفوه اللي هو ال force. وال force كيكون على حسب الخليط. الصابلي ديالنا ما خصوش يجي قاصح، ما خصوش يجي رطب كيتلصق. Donc نضيفو ال force، نبداو نضيفو شوية بشوية من بعد ما غربلناه، غيكون على حسب الخليط. هنا كي كتشوفوا زدت واحد الكمية لا باس بها من ال force، غنبدا بها هي الاولى، نبدا نحرك. ضروري غادي نزيد ال force. بغيت نقول لكم بالمناسبة بلي شحال هادي وانا كنفكر ندير قناة على اليوتيوب وما تحتش لي الفرصه، وهذا النهار قررت انني نبدا اول فيديو ديالي في يوتيوب. و je ne suis pas encore équipée، زعما ما عنديش ال matériel، donc c'est pour ça كنحط التليفون، كنزيد les ingrédients عاد كنصور لكم. سمحوا لي بزاف. Donc يمكن من هنا لقدام نشري les équipements. انا غنزيد ال force وغنولي نرجع معكم. كما كتشاهدوا معايا، واخا زدت ال force مازال العجينة ديالي مرخوفه بزاف. Donc زدت عاوتاني ال force ومازال كنجمعها. غادي نجمعها وغادي نوريكم الشكل اللي كتولي عليه العجينة ديالنا. Donc كنعاود مرة واحدة اخرى، ما خصهاش تكون ثقيلة، ما خصهاش تكون خفيفه، والعجينه ديال الصابلي ما كنعركوهاش. Donc انا j'essaie غير باش نجمعها، حيت الا عركناها ما كتجيش مزيانه وكتبقى تقلص وحنايا كندلكوها. خليكم معايا ونرجع معكم الشكل النهائي اللي غتصبح عليه العجينة ديالنا. كيف ما كتشاهدوا معايا، هذه هي العجينة اللي كنحصلوا عليها في التالي. العجينة ما قاصحاش، ما كتلصقش en même temps. Donc كنجمعوها هكا، غادي نقسموها على 3 باش تسهل علينا الخدمة باش نكونوا كنخدموها. غادي نكوروها، نديرو كل قطعه بوحديتها، وغادي نديروها في اكياس بلاستيكيه، غنديرها في الثلاجة واحد 30 minutes وعاد نرجعو نخدموها. نتلاقاو من دابا 30 دقيقة باش نصوبو ونكملو التحضير ديال الصابلي ديالنا. من بعد ما دازت 30 minutes، 30 دقيقة، كنجبد الصابلي ديالي من الثلاجة، ولكن كنخليه 5 دقائق على ما كيطلقش شوية راسو باش ما كيعذبناش. كنديرو طبسيل ديال الفران فيه papier cuisson. انا ما عنديش البلاستيك الغذائي، du coup درت هنايا papier cuisson فوق ال potager ديالي، papier film فوق ال potager ديالي اللي هو هذا. وغادي ندير بلاستيك عادي مسحته مزيان وقطعته، غنحطوه فوق الصابلي وغادي نبداو نطلقو بالدلاك. ما نرققوهاش بزاف حيت الحجم اللي غنديروها فيه غادي تبقى فيه، حيت الا زدنا ال force غادي تقصح لينا العجينة ديالنا. Donc اللي عنده بلاستيك غذائي كيديرو، اللي ما عندوش بلاستيك غذائي يمكن يدير بحالي بلاستيك يمسحو ويقطعو. ونبقاو نديرو في وسط منو العجينه من les deux côtés ونطيبوها بهذا الشكل هذا. هاد العجينة ديالي غادي نبدا نقطعها، غناخدو المرشم ديالها وغنبداو نقطعو به على هاد الشكل هذا. و bien sûr هادوك اللي غادي نزوقوهم غادي نديرهم هكا هكا بهاد الطريقة. دابا غادي نعمر الطباسل كامل، نسالي الصابلي ديالي كله وغادي نوريكم. دابا في هذا الوقت هذا الفران ديالي راه كيسخن، درتو على حرارة 200 درجه وكنسخنوه من الفوق ومن التحت. عندي فرن كهربائي، غادي نديرو الطبسيل الاول يطيب وغادي نوريكم الطريقة ديالو ولا نوريكم كيفاش جا. و bien sûr هذا الصابلي هذا مازال عاد غادي يتزوق ويتعمر بال confiture، غادي نوريكم déjà كيف كيجي وعاد نعمروه جميع بال confiture ونزوقوه باش نوريكم طريقه التقديم ديالو. كندير الصابلي ديالي يطيب في الفرن، كنخليه شاعل من الفوق ومن التحت درجه على حرارة الفرن ديال 200 درجه، ونوريكم منين يطيب كيفاش. هنا كنوريكم الصابلي ديالنا عاد خرج من الفران. دابا غادي نهزو هاد الحبات هادو وغادي نفندوهم في ال glacé، نحدهم مازالين سخان باش يلصق عليهم ال glacé، والاخرين bien sûr غنديرو لهم ال confiture. الشكل هذا كنكونوا حطيناه، كنديرو ال glacé الغربال، كنبداو نغربلو فوق منه وكيجينا بهذا الشكل هذا. كما كتلاحظوا معايا هنا صوبت الكمية الاولى انا درت لها الكوك. دابا غادي نوريكم كيفاش غادي ندير لها ال confiture. هنا كيف تلاحظوا معايا عندي confiture ديال المشماش، يمكن لكم تستعملوا حتى confiture ديال ال fraise، mais انا هذا هو اللي عندي pour le moment. Donc غادي نلاصقو وحده مع وحده ال confiture، غادي نديروهم في طبق التقديم وغادي نوريكم. كناخدو ال confiture كنوضعوه في الوسط وكنلاصقو وحده مع وحده. بغيت نشرح لكم بان كنخليو هذا هو التحتاني ديال ال gâteau، donc ال confiture كنحطوه هنا بهذه الطريقة هذه. وكنلاصقوهم بجوج بهذه الطريقة هذه، فتيكون هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا. شوفوا معنا ما غليتش ما رقيقش. تنقدموه لكم بالصحة والعافية.